ولدي حيدوسي راهو في هذا ني لو بروميي اوت 1984 تاع النبا. كان عايش معنا نورمالمون، ما عنده حتى مشكل، طفل ترونكيل يشتيوه الجيران الكل تنجموا تسقسيو عليه. عنده السنه الدراسيه تاعو 4 اني مويان. اونفا من بعد ما سهلش ربي في القرايه، عبالك مثل الشباب كل هذه بطل الجامع، قعد يدور يفكر من حتى دخلت وخدم معايا عام وطون كابرونتي اون شاربونت ميتاليك. ينهار وجد كلش فرقت على الخدمه ما لقاش. كان جونتي ترونكيل سيمباتيك، انسان يضحك زهواني هكا. الناس الكل تحبوا، جيران الكل يحبوه، تقدر تسقسي جيران اي واحد برك تقول لهم راهو دوك تشوف واش يقولوا لك عليه. يحب يعاون جيران، تسمع حاجه يجري دوكا اللي تلاقيني برا يقول لي كان هك وكان هك وكان هك، عاد نهرب من الناس. ماذا بيا واحد ما يقول لي متلاقاني تاع غير الخدمه اللي داتو دا هك، نروح ندير هك وندير هك وندير هك، وانا نقصتني هذيك ونقصتني هذيك، وانا ما نبقاش هك، وانا شوفي معايا اللي قد زيماه ودار زيماه، وانا هذه هي اللي وانا عييت. يا ولدي انا نحسب تمسخيره، شو نحسب صح؟ يا ولدي تتمسخر، يا ولدي تكينو بربي ما خوتي اصبر بركز، بس حجت فيا غير انا والله. كي روحت من الخدمه جويه 4:30 ولا 4 ما لقيتوش. سقسيت ضربوا النح، خوتو واحد يكثر منه ضرب النح الصغير، قال لي لا، قال لي يا بابا، قال لي البارحه وحرق، قال لي البارحه وحرق. كيف حرق؟ قال لي راحوا، قال لي على الساعتين تاع الليل هبط له الساشي اللي جابها خزنها في الدوش وراحوا. تبلوكيت انا، بقيت حرت، ما لقيت ما راح نهدر. ومن بعد عيطوا لي دري، قال لي دور واحد الاذاعه فانتولينيا ولا ما باليش في الطليان، واحد الاذاعه قال لي من نعتوهم. دورنا الفانتولينيا هذه حتى نشوفوا فلوكا، قالوا لي هادو اللي راحوا معاهم، راحوا 3 فلايكوما، وحده وصلت وحده رجعت والاخرى ما كانش. ومن بعد خوه من ثم راح لتونس. انا ما رحتش، الباسبور تاعي كان ميت الوقت هذاك، راح خوه لتونس نهار مولد تاع 2007. وصل تما طبطبوا الجارديانات، قالوا لهم اليوم ما كاين زياره، وقعدوا الغدوه وجيبوا لنا ورقه من العداله وروحوا تشوفوهم. قالوا لهم هما ولدي راح مع جماعه عندهم واحد ولد اخته واحد هكا، قال له نشوفوهم نعطوهم لنا برك. قالوا له ما نجموش نعطوا لكم. بعد كي انسيستاو عليهم عيطوا لواحد المراه، ما نجمش نقول لك انا هي شفت سيرفيس ولا في الحبس تاع بلاريج هذاك. جات المراه هذيك واش هي، قال لها احنا نحوسوا، قالت لهم درك مكان زياره، قالوا لها تنجمي قالت لهم هما زوج دراري قد بعضهم مع بعضهم والاخرين وحدهم. قال له قال لها تنجمي وعندي فوتو تنجمي تنعتيه لي اذا كان تعرفيه. قالت له جبت له فوتو، خاطي ولدي صحيبه هو وصحيب الطفل هذاك. قالت له هذا الطفل بعد لو كونسرني بعدين نحوسوا عليه، قالت له هذا هو او صحيبه، غدوه جيبوا ورقه من العداله وارواحوا. جينا نروحوا حنا درنا فوكا وجرينا، شافوا ما كانش، قال لك الناس هذوما والهضره اللي ما هضرناهاش وما نعلموا بحتى شيء وما. ففي لو موا دو مي رحت مع السيد هذايا، انسان قاري الحقوق هذايا ويعرف السيد هذا، رحنا له مع وصلنا. بعد نطقت الطفله اللي تخدم عند السيد هذا، قالت له جوستومون جابك ربي يضرك انت معايا. قال لها ما تقولي لي ما والو، هاو باب الطفل اهضري معاه. قالت لي شكون ولدك؟ قلت لها فلان. قالت لي الحاج ولادكم راهم لاباس عليهم، راهم هنا محكومين، زوج دراري صغار مع بعضهم والاخرين الكبار مع بعضهم في 4. قالت لي راهم ما خاصهم حتى شيء، وراهم عداو كيما نقولوا على المشاكل، ممكن لا تورتير ولا ما نكذبش عليك. قالت لي الشيء الكبير عدى عليهم، وراهم هزوهم البارح، هزوهم من هنا ديستيناسيون كوني ما نعلموش وين داوهم، وهم راهم قضيتهم قضيه ارهاب وما بقيتوش تحوسوا عليهم خلاص. هذه قالوها لي انا. من الوقت هذاك العائله كامله ترتربي، واحد ما على بالو بروحو وين رايح ولا كيفاه جاي، ولا لومبيونس هذيك اللي كانت في نص العائله راحت. كل واحد ولا كيما نقولوا حنا باللغه الدارجه تاعنا، حنا كل واحد ولا ينف من قرنه. يجي موسم ما نحسوش بيه، وكل صيف ما يجيش، يعني ما كان فيه حتى طعمه خلاص. في رمضان جبت له فوطو حطيتها ليه، قالوا لي وعلاه، قلت مخليه يقعد يتفرج علينا، حنا نفطروا ويتفرج علينا.
المهم قلبنا على بكوفات شو حنديرو، ما كانوش حنديرو راح يجرى لتونس، هم في تونس ما كانش. رجعت قلت 10 سنين وانا نبكي عميد، 10 سنين وانا نبكي يعني ما وعدت نشفت كلش تبدل. يعني واحد النار ما نحكي لكش والله، من يعني ما نقول لك ما تصورهاش خلاص.